كيسموك؟ عصام. عصام. عصام، وانت؟ معتز. معتز. المهم غادي نعطوهم تحدي، غادي انت اللي غادي نسمع لك ياك. نسمعوا لهم حاجه. غادي نسمعوا لهم واحد ال morceau وصاحبه غادي essayer يعرف هذا ال morceau شاولو شاولو. انت غادي كي تسمع ما غاديش تقول له، غادي تسمع وتسكت، تقول له غير واه ولا لا. الا ما عرفهاش غادي صاي نقولوا له صاي صاي خويا. C'est bon الاخ، راك واجد؟ نطلق لك ال morceau. انت ثاني راك واجد؟ وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. C'est bon يا. فنان؟ لا. فنانة؟ لا. جزيري؟ ما نعرفوش. ما عرفتهاش كاع. نجم تقول له اش سمعت لك؟ ها؟ نجم تقول له اش سمعت قول لي لك؟ morceau من الغنية. قرآن. سمعتها قرآن. Est-ce que تعرف هاد الآية اللي سمعتها لك واش من سورة؟ لا. ما تعرفهاش. بغيت نوصل غير هاد ال message هكا بلي زعما كاين شباب تاعنا راهم يسمعوا غنى وناسيين كلام ربي وقرآن وكاع، راك فاهمني. شباب وجه لهم رسالة وصاي، هذا مك. نقول لهم انا كيما يقول لك كلام ربي ما تعرفهاش، آية ما تعرفهاش، و les chanteurs رانا نحفظوهم، رانا نعرفوهم، والغنى كاع نحفظوه، راك فاهمني. صح. شو تقول لهم message؟ لهم انا اقرا القران مليح وتهلا، ربي يهديكم. ربي يهديهم. انت شو تقول لهم خويا؟ ونقول لهم واصلوا علموا ذركم اللي هم صغار، لازم يقرا عليهم القران، وخيركم من تعلم القران وعلمه. هذا ما نقول، بارك الله فيكم. بارك الله فيك، الله يعطيكم الصحة وسلمونا على ناس وتسوف. الله يعطيكم الصحة.